السلام عليكم احمد وشو بيكس بونج، مقطع جديد، مقطع اليوم شويه تعليق. يعني تقدر تقول رجعنا بنت الزومبي بعد طول انتظار، واخيرا الان نقدر نقول التعليق بيرجع، ردات الفعل بترجع، الاشياء الطيبه والامور اللي كنا نسويها اول بترجع مره ثانيه ان شاء الله. الان المقطع تجميعات الايام سولو سكواد صايره بشكل غير طبيعي، تطفش. دخلت جيمين ابي العب اغير جو، اكتشفت ان اللعب يضغط يا اخوان. اي سكواد تقابله على الطريق بتلقاهم اربعه، كل واحد ماسك سروال الثاني وفنيلته متلصقين ببعض، ما حد يبغى يفك الثاني. السواح يمسك السواح والمعرق يمسك المعرق، كل واحد ماسك خويه. شيء تعب اذا معك شتقه ما يذبح الطلقه واحده، وعلى دمج يعطيك اياه 120. ما ادري كيف صراحه بتتعامل معهم. عموما اتمنى يعجبكم المقطع، لا تنسى تعطينا لايك وتشترك اذا ما انت مشترك. باذن الله نحاول نستمر على كل يوم مقطع، فعل الجرس كود ايتم شوب بيسكس بي. صلوا على نبينا محمد وامان الكريم. Rabea, wait, Rabea, I will give you some. Wait, my friend. هذا معرق ذا دروشي. تخش من بنايتي، لا تخش من بنايتي، لا تخش من بنايتي، يدخل من بنايتي يا عيال. الشيء الوحيد اللي ما اقدر اتعامل معاه شو واحد دخش من بنايتي. يا ساتر، الله يلعن شيطانكم يا المحظوظين. خلاص علينا انت. خلاص اذبحوني، خلاص ما يحتاج. كل عشرة جنب بعض، خلاص ما نلعب سولو سكواد. انا اشوف ان نحول سولو صراحة. يخشون عشرة بنفس البناية، بنقهم اقل من بنقك، ما يديك تطلع من دون ما يخشون معك. اذا تبني درج يطلعون كلهم فوق الدرج، تحط ارضية كلهم يطلعون معك فوق الارضية. خليك تعتقد الادب شوي، بنايتي انا اطلع قبلك مفروض. Fuck, huh?
واحد بس ما. يطلع من جداري ما ادري شلون. ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. انا سوا حب احب السوا وانتو سوا حد سوا حد يا كلب يا ابن الطيب ما تورب والله لصيدك. في كنز مجاني هنا ممتاز موت سريع. طيب ممتازين انتم تموتون بسرعة ما تتعبوني معاكم. ها اوه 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 معدوم انت. يلا رح رح وتقفل. والله ممتاز بيقوم اخويا وباخذ كلز. يلا رح رح روح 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 قومهم روح نقز نقز كأنك سمكة روح. يا رجل انت وين شفت انت وين شفت. لا ده المهم مرة ضايعين. ابو محمد انا وراك الله يرضى لي عليك. حرام يدمجني والله ذي ذي.
هات تو كيلز ايزي. وين تنقز وين؟ هذول معرقين مرة يعني مو شوي. أنا ربي بلاني بمعرقين ورب الكعبة. يا ساتر!